قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة عن طريق الضغط على الزر صابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بتلاميذ السنة الثانية إعدادي خيار فرنسية في درس جديد اللي هو لو تريونغل ريكتونغل اي سيركل، اللي هو بالعربية المثلث القائم الزاوية والدائرة. يعني شنو هي العلاقة اللي كتكون ما بين ان تريونغل ريكتونغل وما بين ان سيركل، وبالضبط ان سيركل سيركونسكري. اذا قبل ما نبداو في الدرس نديروا واحد التذكير بخصوص لو تريونغل ونرجعوا. الوغ في السنه الاولى اعدادي كنا تعرفنا على لي تريونغل بارتيكولير، وكنا شفنا ان تريونغل ريكتونغل مثلث قائم الزاويه على هذا الشكل هذا. دونك فهذا مثلا مثلث قائم الزاويه في الراس ا تسمى مثلث ا بي سي. الوغ علاش درنا التذكير هذا؟ هو اننا نذكروا بالاسم ديال هذا الضلع هذا اللي هو الضلع بي سي. اذا هذا بي سي هذا قلنا سابيل ليبوتينوس او بالعربيه يسمى بالوتر. دونك عنده جوج ديال المميزات اللي كيميزوه داخل المثلث. الميزه الاولى وهو انه تيكون اطول ضلع في المثلث، والميزه الثانيه هو انه الضلع اللي كيكون مقابل للزاويه القائمه. اذا حنا اللي بينا نذكروا بهذا التذكير هذا هو ان الا كان مثلث ا بي سي قائم في الزاويه في ا، فان بي سي سابيل ليبوتينوس. اذا نجو الان لهاد لاكتيفيتي. عندنا ان تريونغل ا بي سي ريكتونغل اون ا. الوغ ليبوتينوس كيف ما شفنا في التذكير هو الضلع بي سي، دونك هاد الكوتي بي سي سي ليبوتينوس. الوغ غادي نجيو لهاد الوتر هذا او ليبوتينوس ونرسمو ليه لو ميليو ديالو. اذا الميليو ديال الكوتي بي سي، دونك ميليو ديال بي سي هو هذا. الوغ هاد النقطة هادي مثلا نسموها ام، دونك نسميو هاد الميليو هذا ام. ثم من بعد غادي نجو وغادي نعبرو المسافة اللي كاينة ما بين ام ا و ام بي و ام سي. يعني غادي نشوفو القياسات ديال ام بي و ام سي و ام ا شحال كيساويو. الوغ غادي نعبروهم. دونك عندنا ديستونس ما بين ام و بي، دونك هي 5.01. ثم ما بين ام و سي اذا حتى هي 5.01. ثم ما بين ام وما بين ا اللي هو الراس ديال الزاويه القائمه، اذا حتى هي 5.01. يعني الا لاحظنا مزيان هنا غنفهموا بان الا كان عندنا مثلث قائم الزاويه في ا مثلا، وكان ام هو منتصف الوتر، فان هذا المنتصف ديال الوتر تيكون بعيد بنفس المسافه على الرؤوس ديال المثلث. يعني ان ام ا كتساوي ام بي كتساوي ام سي. دونك نماركيو هاد ام ا حتى هي باش تبان لينا مزيان. دونك ام ا، اذا ام ا تساوي ام بي تساوي ام سي. وهذه هي الاول حاجه غنشوفو في الدرس. اذا بالنسبه الاولى الكبيره في الدرس عندنا لو ميليو دو ليبوتينوس دان تريونغل بروبريتي 1. الوغ بالنسبه للبروبريتي كتقول لنا ولا لو ميليو دو ليبوتينوس دان تريونغل ريكتونغل اي ايكويديستون دو سي سومي. ايكويديستون يعني متساوي المسافه. اذا كيف ما شفنا في لاكتيفيتي دائما المسافه اللي كاينه ما بين الميليو ديال ليبوتينوس لقينا بانه ايكويديستون يعني متساوي المسافه مع لي سومي اي مع الرؤوس ديال المثلث. اذا هذه بروبريتي الاولى اللي كاينه عندنا في الدرس. الوغ اوترومون دي يعني بطريقه اخرى ا بي سي est un triangle rectangle en A. Si M est le milieu du segment BC, alors كتكون عندنا ام ا كتساوي ام بي كتساوي ام سي كتساوي ايضا 1/2 بي سي، يعني كتساوي المنتصف ديال بي سي. علاش؟ لان اصلا ام هو لو ميليو ديال بي سي، يعني ملي كنقولوا لو ميليو يعني 1/2. الوغ عندنا اكزومبل هنايا. الوغ بالنسبه ليكزومبل ا بي سي est un triangle rectangle en A. دونك قلنا ريكتونغل اون ا يعني قائم الزاويه في ا، هنا الرمز ديال الزاويه قائمه، وهنايا بي سي. دونك ها هو ا بي سي تان تريونغل ريكتونغل اون ا. وعندنا ام، هذا هو ام لو ميليو ديال بي سي، اي ان المسافه ام بي كتساوي المسافه ام سي. الوغ الاستنتاج اللي كنستنتجوه هو ان حتى ام ا يعني حتى هاد المسافه ام ا كتكون متساويه مع ام بي ومتساويه مع ام سي، وكتساوي النص ديال بي سي يعني 1/2 بي سي. الوغ نمروا الان
propriété. Alors, dans un triangle rectangle, l'hypoténuse est un diamètre de son cercle circonscrit. Alors, غادي نرجعوا للمثلث اللي رسمنا في الاول. دونك عندنا ABC est un triangle rectangle en A. alors قلنا l'hypoténuse الوتر BC ديال هذا المثلث. alors شنو درنا هو اننا رسمنا لو سيركل سيركونسكري الدائره المحيطه بالمثلث ABC. وحنا نلاحظوا بان المركز ديال الدائره المحيطه بهذا المثلث لو سونتر ديالها كيكون هو المنتصف ديال ليبوتينوس. وحاجه اخرى ليبوتينوس ديال المثلث في نفس الوقت كيكون ان ديامتر يعني كيكون قطر ديال الدائره المحيطه بالمثلث. اذا هادشي ولا نشوفو دابا. Donc, dans un triangle rectangle, l'hypoténuse est un diamètre de son cercle circonscrit. هنا ديال البروبريتي اللي غنشوفو. يعني هذه هي العلاقة اللي كاينة ما بين المثلث القائم بالزاوية وما بين الدائرة المحيطة به. Alors, شوفو conséquence. إذن EFG est un triangle et C son cercle circonscrit. Si EFG est un triangle rectangle en E, مثلا هنا درنا en E, alors le centre O du cercle C, شكون هو c'est le milieu de segment FG. و le rayon ديال le cercle C تيكون هو R كيساوي 1/2 FG، بحيث FG هنايا هو الوتر او ليبوتينوس ديال المثلث. الو نجيو الان الاكزامبل. عندنا مثلث EFG ها هو، وعندنا هاد السي دائره محيطه بالمثلث EFG. alors كما قلنا في الكونسيكونس si EFG est un triangle rectangle alors vraiment c'est un triangle rectangle يعني قائم بالزاويه في E. alors عندنا O اللي هو لو ميليو ديال l'hypoténuse FG. alors في نفس الوقت فهو لو سونتر ديال لو سيركل سي. ولو غايون يعني الشعاع ديال الدائره اللي هو او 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 لا او اف او لا او جي شنو كيساوي لينا؟ كيساوي لينا 1/2 من ليبوتينوس. الو نجيو الان لواحد لابليكاسيون. اون كونسيدير لا فيغور سي ديسو. دونك عندنا جوج ديال المثلثات هنايا. الو عندنا المثلث الاول اللي هو FGH. alors FGH et EFG sont deux triangles rectangles en H et E respectivement et O le milieu de FG. O هو عندنا هو الميليو ديال FG. وعندنا المثلث الاول ريكتانجل في H والمثلث الثاني ريكتانجل في E. ثم السؤال هو مونطري كو OE كتساوي OH. يعني بغينا نبينو بان هذه المسافه OE كتساوي المسافه OH. alors غادي نجيو لا سوليسيون. alors عندنا المثلث الاول on a FGH est un triangle rectangle en H est un triangle rectangle en H. واش اخر عندنا et on a O le milieu de FG يعني l'hypoténuse اللي هو FG. alors le fait que O هو le milieu ديال FGH rectangle en H donc كنفهموا بان هاد O اللي هو le milieu يعني كيكون equidistant على لي سومي ديال لو تريونغل، يعني كيكون بعيد بنفس المسافه على الرؤوس تاع المثلث، اي ان OF كتساوي OG كتساوي OH. دونك هادي غنسموها واحد لان نرجعوا لها من بعد. وعندنا تاني OFG donc et on a EFG حتى هو c'est un triangle donc est un triangle rectangle en هذا triangle rectangle فين في E. alors وعندنا تاني بان O هو لو ميليو ديال FG لان هذا FG c'est un segment commun يعني واحد الضلع مشترك. donc et on a بنفس الطريقة O le milieu de FG. alors puisque O هو الميليو ديال FG و FG rectangle en E alors كنفهمو منها ايضا بان هاد O غادي يكون equidistant على الرؤوس ديال المثلث. يعني دونك OE
كتساوي او اف كتساوي او جي. او اف هي او او كتساوي او اف كتساوي او جي، وهادي غنسموها اثنان. الوغ الا لاحظنا هنا من هاد واحد وجوج كنشوفو هنا بان كاين عندنا واحد الضلع مشترك اللي هو او اف و او جي. دونك ها هي او اف او اف او جي او جي. اذا بما ان او اف كتساوي او جي كتساوي او اش و او او كتساوي او اف كتساوي او جي، اذا من هاد واحد وجوج كنستنتجو بان هاد او اش كيساوي او او، وهادشي اللي طلبو منا. دونك دو ان اي دو دو ان اي دو قلنا او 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 كتساوي او اش، وهكذا جاوبنا على لابليكاسيون. اذا غادي نحبسوا الفيديو هنايا، والى اللقاء في الجزء الثاني ان شاء الله.